بتحط لها ملح كتير قوي في الاكل وتكسب هي الوظيفه وتبقى مربيه، وصاحبتها بتعمل نفسها اتعورت عشان تلاقيها، وبتستغرب لما بتشوف انها ما اتعورتش ولا حاجه، وبتشوف كمان هما بيحضنوا بعض، كل واحده فيهم بتحط للتانيه ملح كتير قوي عشان تخسر، والبنت اللي هتختار مين المربيه بتروح تدوق الاكل، ولما بتدوق اكل اول بنت بتلاقي الاكل مملح جدا وبتقول لها انت خسرتي، وبتروح تدوق اكل التانيه وبتلاقي برضو اكلها فيه ملح كتير قوي، والتانيه برضو بتخسر في اختبار الطبخ، ولما بتروح تدوق اكل التالته البنت بتكون ذكيه وبتحس انهم حطوا لها حاجه وبتوقف الطفله وبتقول لها انا عملت اكله تانيه، وبتفاجئوا لما بيعرفوا انها عملت اكل تاني عشان كان حاطط لها في الاكل التاني ملح، ولما بتدوق الاكل بتعجبها جدا وبتقول لها دي اكلتي المفضله، وبتقول لها انت نجحتي في اختبار الطبخ، وبيروحوا بقى لاخر اختبار وبتدي كل واحده فيهم فستان عشان يلبسوه، وكلهم بيستغربوا وبيقولوا ايه علاقه ده بوظيفه المربيه، وبتقول لهم هنا محدش يسالني، وبعد ما كل واحده فيهم بتلبس الفستان ابو الطفله بيكون قاعد وبيستغرب وبيقول لها مين دول، وبتقول له انا عايزك تختار واحده عشان تكون ام جديده وتبقى مراتك، وبيرفض على طول اللي هي بتعمله وبيقول لها انا مش هقدر اتجوز بعد امك، وبيمشيهم كلهم، وفي مربيه لما بتخرج بتلاقي ان ابو البنت سايب لها فلوس كتير، فبتروح لهم عشان ترجع الفلوس، وبتقول لهم الفلوس دي مش من حقي عشان انا ما عملتش حاجه، لو قعدت تشغلني مربيه ماشي مش عايز امشي، وبيوافق يخليها المربيه.